مساء الخير عليكم. النهارده معانا موضوع كبير، ولحد دلوقتي الموضوع ده غامض، وانا عارف ان انتوا قريتوا التايتل وكل حاجه. اتمنى الاسبوع ده يكون اسبوع كويس عليكم. مره تانية اشكركم على السبسكريبشن والاشتراك في القناه. سامحوني على صوتي لان انا مريض شويه، بس المهم خلينا نخش في القصه على طول. النهارده الموضوع مثير للجدل. قصتنا بتبدأ ببنت صغيرة كان كل هدفها وأملها إن هي تكون من أشهر وأكبر الممثلات في مصر، وكانت تعتبر من أشهر النجمات في السينما المصرية. سعاد حسني. سعاد حسني لقبوها بسندريلا الشاشة العربية. قصة حياة سعاد حسني مليانة بالنجاح والتألق والجماهير، بس برضه مليانة بالغموض والأسرار، خاصة في وفاتها. بس خلينا نبدأ من الأول ونعرف إزاي البنت البسيطة وصلت وبقت أسطورة مصرية، وإزاي نهايتها خلت الناس محتارة لحد اللحظة دي. سعاد حسني اتولدت في 26 يناير 1943 في حي بولاق الدكرور بالقاهرة، وكانت بتنتمي لعيلة فنية جدا. أبوها كان الأستاذ محمد حسني، وهو كان خطاط مشهور ومعروف جدا وفنان، وبيته كان معروف باسم بيت الفنانين، عشان كبار الفنانين كانوا دايما بيطلبوا منه الخطوط بتاعة الأفلام اللي كانت بتتعمل زمان. لو تفتكروا زمان لما يكون في تتر ويكون كل الكلام ده مكتوب قبل الفيلم، كل الكلام ده كان خطاط بيعمله بإيده، وكان الخطاط ده معظم الأوقات هو الفنان والخطاط الكبير محمد حسني. سعاد اتأثرت جدا بالجو الفني اللي في البيت ده، وكمان اللي ساعدها أكتر أختها الصغيرة. في بعضكم يعرف مين أختها الصغيرة، والموضوع ده هنرجع له، فركزوا معايا بعدين في الفيديو. أختها الصغيرة الغير شقيقة كان اسمها نجاة الصغيرة المطربة المعروفة، وأخوها كان من الملحنين الكبار كان اسمه عز الدين. سعاد حسني طلعت في التلفزيون المصري لأول مرة عندها 3 سنين بس في برنامج أطفال، وبرنامج الأطفال ده كان اسمه بابا شارو. مع كل احترامي لاسم بابا شارو، أنا غير قابل بالمرة إن ده يكون برنامج أطفال، لأن أول ما أسمع اسم كلمة بابا شارو هقول يا إما الشخص ده جاي يخطفني يا إما الشخص ده سيريال كيلر. ما علينا، مش ده المهم، رأيي مش مهم دلوقتي، المهم في الحقيقة. ممكن حد يقول لي مين شارو ده؟ موهبة سعاد حسني ما وقفتش بس عند الغنى أو التمثيل، بالعكس ده اكتشفها كمان الشاعر الكبير عبد الرحمن الخميسي، وقدمها فعلا للسينما المصرية وللتمثيل بدور بطولة على طول كده وهي عندها 16 سنة في فيلم باسم حسن ونعيمة سنة 1959. بغض النظر عن نعيمة واعتراضي على الاسم، الفيلم ده كان من أكبر انطلاقاتها اللي بدأت فيها الدخول والصعود في رحلتها السينما المصرية. والجميل في الموضوع إن هي من أول الفيلم ده ومن أول بدايتها قدرت تخطف أنظار الجماهير بشكل كاسح. وهنا بدأت سعاد حسني تلمع في الخمسينات، وفي دخول الستينات بدأت سعاد حسني تكون الفتاة الذهبية في السينما المصرية. وطبعا انتوا عارفين لما تكون بنت زي كده في الجمال ده بتمثل وبتغني ومن عيلة فنية وشقت طريقها للنجومية بالأسلوب ده، بيكون عليها الأنظار وبيكون عليها الناس بتحبها والناس التانية اللي بتتمنى لها حاجات تانية غير النجاح، ودي بطبيعة أي مجال زي ما كلنا عارفين. من أكتر الأفلام المشهورة لسعاد حسني طبعا هو صغيرة على الحب، الزوجة التانية، غروب والشروق، ولكن الفيلم فعلا اللي عمل ضجة كبيرة في حياة سعاد حسني هو فيلم خلي بالك من زوزو. ده كان في 72. طبعا سعاد حسني شاركت مع ممثلين كبار جدا في مصر زي أحمد مظهر ورشدي أباظة والعملاق عمر الشريف ومحمود ياسين ونور نجدي وكل الناس الجامدة دي، وطلع عليها اسم سندريلا الشاشة العربية عشان قدرة جاذبيتها ان هي تجذب كل قلوب المشاهدين، وشكلها اللي زي القمر وشعرها الجميل، فكل ده بيفكرهم بسندريلا. خليك معايا في الحتة دي عشان النقطة اللي جاية مهمة جدا. زي ما سعاد حسني كانت مشهورة جدا وعاشت حياة متألقة وفخمة وناجحة، كمان كان في الجزء الثاني والجزء المختفي في حياتها. مرت بفترات صعبة جدا في حياتها، وفي أواخر السبعينات وفي أثناء فيلم تصوير المتوحشة سعاد حسني وقعت على الأرض وهي بتعمل مشهد من مشاهد الأكروبات وهي في السيرك في ضمن الفيلم، وده أثر على ظهرها بشكل كبير قوي.
وده دخلها في دوامة كبيرة صحية وعصبية، وبدأت تتعالج وتحاول تتعالج في مصر كلها لفترات طويلة، بس كان للأسف ما بتحسش بأي تحسن، لحد ما في أوائل التسعينات قررت إن هي تسافر فرنسا عشان تتعالج. وبعد فرنسا سافرت على لندن في 1997 عشان تكمل علاج العمود الفقري اللي اتدمر واتبهدل في تصوير الفيلم، وعشان كمان تاخد راحة شوية من كل السفر وكل الأدوية وكل العلاج والكلام ده. والخطة إن هي كانت تقعد كام شهر في لندن وترجع بعد كده على طول، ولكن من الظاهر والواضح ان هي قضت بقية حياتها في لندن. سعاد اعتزلت التمثيل في سنة 91 بعد تمثيلها في فيلم الراعي والنساء مع أحمد زكي، وسبب الاعتزال كان واضح جدا وهو السبب الصحي من المشاكل في ظهرها ومشاكل العلاج والأدوية اللي بتاخدها. كل ده دخلها في مود ومشاكل ما بقتش قادرة ان هي تكمل بقية حياتها، وبقت متدمرة نفسيا وحالتها الصحية ابتدت تتدهور جدا، وشكل سعاد اتغير تماما وبقى شكلها مختلف عن البنت سندريلا الشاشة العربية، وتحول جمالها ورشاقتها وأنوثتها الجميلة وشعرها الجميل اللي الناس كانت بتنبهر بيها لشكل تاني خالص ما كانتش الناس متوقعاه. وللأسف ده اللي بيحصل في أي سن بعد أي عملية قوية أو بعد أي صدمة قوية أو مرض قوي في الجسم. المهم قررت ان هي تعتزل لنفسها وتاخد لنفسها شقة لوحدها في لندن، وده زود الاكتئاب والعزلة، وبقت قاعدة لوحدها في الفترة دي واختفت عنها الأضواء وبقت وحيدة وكل الشهرة ما بقتش عندها. تخيلوا سندريلا الشاشة العربية بعد الشهرة والنجومية والتألق اللي كانت فيه بقت عبارة عن ست متوسطة العمر شكلها اتغير تماما، بقت قاعدة في شقة لوحدها صغيرة في لندن. حتى الحالة المادية بالنسبة لها ما كانتش أحسن حاجة للأسف، وكانت بتعاني ماديا لدرجة إن هي بتدفع بالعافية تكاليف علاجها وتكاليف شقتها. فضلت بعيدة تماما عن الأضواء والإعلام لفترة طويلة جدا، بس برغم من كده سعاد حسني حاربت كل الصعوبات اللي بتقف قصادها، وابتدت توصل أخبار إن سعاد حسني ناوية ترجع السينما تاني، وفعلا ابتدت تخس وشكلها يتغير للأحسن، وخست تقريبا فوق 15 كيلو، وعملت عمليات تجميل في أسنانها وبعض عمليات التجميل في وشها، وده غيرها وخلاها شكلها ترجع شوية زي الأول. في صحفيين كتير كانوا قريبين ليها وكانوا شايفين وكانوا بيقولوا أخبار إن هي ناوية ترجع لمسرحية بشكل جديد في السينما المصرية. يعني الأمل كان موجود والطاقة الإيجابية كانت موجودة وكانت بترجع لها شوية بشوية. نيجي للحظة الأخيرة الأكثر جدلا في رحلة سعاد حسني. أنا عارف إنه اللحظة دي أنتم منتظرينها من أول الفيديو، بس كان لازم أعمل مقدمة وحاجات كده يعني عشان تفضلوا معايا في الفيديو. في يوم 21 يونيو 2001 نزل الخبر الصادم: سعاد حسني لقت حتفها بعد ما سقطت من شباك شقة صاحبتها نادية يسري في عمارة ستيوارد تاور لندن. الخبر نزل زي القنبلة على كل محبين سعاد حسني بل على كل الناس في مصر ويمكن في الوطن العربي كمان. السلطات الإنجليزية قالت إنه ده حدث عادي جدا ممكن يكون تم بسبب إن هي كانت بتمر بحالة اكتئاب، والتقارير الإنجليزية الفخمة المرتبة قوي بتقول إن هي تمت انتحارها بنفسها لأن هي كانت في حالة اكتئاب والحالة النفسية اللي كانت بتمر بيها. وفورا بعد وفاتها تم نقل جثمانها لمصر بأسرع وقت، وتم شيوع جنازة كبيرة جدا في مصر حضرها أكتر من 10,000 شخص في القاهرة، وكان الشعب كله حزين عن اللي حصل، خاصة إن سندريلا ما كانش عندها أطفال ولا كانت متجوزة طبعا. خلاصة الموضوع إيه؟ أنا جاي لك. إيه كان سبب الانتحار؟ هل هو فعلا كان انتحار؟ إزاي يكون انتحار؟ دي القضية اللي عملت لغز كبير لكل الناس سواء في مصر أو بره مصر. الغموض والشكوك ابتدوا ياخدوا موقف كبير جدا عند الشعب المصري وعند المحققين، خاصة انه اصدقائها المقربين ليها رفضوا تماما ان فكرة الانتحار دي كانت على بالها، لان هم كانوا عارفين كويس هي بتفكر ازاي وان هي كانت راجعة بقوة للسينما المصرية. واختها قالت ان هي لسه حالا متكلمة مع سعاد واتفقوا ان هم ينزلوا مصر عشان يجوا وقت الصيف وينبسطوا في مصر في الصيف. وكان سعاد باين ان هي صحتها ابتدت تتحسن وكانت مبسوطة جدا بالاخبار دي، ده غير ان هي كانت بتخطط للرجوع للفن والسينما المصرية. طب ازاي يا انسان يا عاقل واحدة ناوية ترجع للسينما المصرية وبتخطط ان هي تنزل تصيف في مصر فجأة تنتحر؟ في البداية الشرطة الإنجليزية ما وضحتش تفاصيل كتير على موضوع الانتحار لأن بالنسبة لهم الموضوع ده عادي جدا، ولكن لما دققوا شوية في التفاصيل وأقاويل الناس أصحابها اللي حواليها ده خلى الإعلام يطلع بتفسير تاني وقصص تانية واستنتاجات مختلفة خالص عن اللي بتقوله الشرطة الإنجليزية. والشرطة الإنجليزية في الوقت ده حست بأن هي ما عملتش شغلها كويس. محامي العيلة كان ذكي بقى، محامي العيلة طلب أن هو يتم استخراج جثة
سعاد حسني ويتم تشريحها مرة تانية. تخيلوا قد ايه الشك كان واصل لدرجة السيطرة ان هم عايزين يعرفوا بالظبط ايه اللي حصل، وان هم يطلعوا الجثة مرة تانية ويشرحوها مرة تانية، بس كل ده عشان يكتشفوا الحقيقة. انا عارف انت بتفكر بايه. انت بتفكر دلوقتي ان في نظريات كتير لانتحار سعاد حسني، او يمكن حد هو اللي خلى سعاد حسني تنتحر، او حد هو اللي زق سعاد حسني. النظريات كتير والإشاعة كتير والكلام ببلاش، وتفضل يا باشا. في بعض الناس مثلا زي النظريات بتقول ان هي سعاد حسني كانت بتكتب مذكراتها، ومذكراتها دي كانت بتذكر أسرار كبيرة على ناس كبار جدا في مصر، وده عمل تشكيل وتهديد كبير على الناس دي، فقرروا ان هم ياخدوا قرار بالتصرف. فاهمني؟ وكان في اسم مسؤول كبير في النظام القديم في مصر اتذكر كتير جدا، وكان ممكن يكون الاسم ده هو اللي يكون بسبب قتلها. واختها من كتر ما هي كانت متضايقه ومتعصبه واعصابها فلتانه اتهمت الشخص ده بكل صراحه، والشخص ده هو صفوت الشريف. لو تفتكروه مسؤول كبير ايام مبارك الله يرحمه، وان هو اللي دبر جريمة قتل أختها، خوفا من المذكرات اللي كانت بتكتبها سعاد حسني، لأن هي ذكرت اسم الشخص ده أكتر من مرة، ويمكن ذكرت أسماء تانية أكتر من مرة في المذكرات بتاعتها. وكمان كان في حاجة غريبة جدا، لأنه كانت سحب 75,000 دولار، وده اللي بيقال يعني من حسابها الشخصي، والمبلغ ده اختفى تماما، حتى أسرتها ما استلمتوش مع بقية حاجات سعاد حسني. والمبلغ ده هو اللي شكك العيلة انه في حاجة حصلت، والمبلغ اتسرق، وكان السبب هو ده في قتلها. بس لحد دلوقتي يوسفني اقول انه محدش عرف ايه اللي حصل وازاي وصلنا للنتيجة دي، حتى لساعتنا دي 2025. ايه سبب وفاة سعاد حسني او انتحار سعاد حسني؟ محدش يعرف. كل اللي نعرفه ان الحقيقة كانت صادمة، وإن وفاتها كان حاجة رجت أركان مصر كلها والوسط الفني المصري، ومحدش لحد النهاردة عايز يعترف بالحقيقة إن عمر ما سعاد حسني هتعمل حاجة زي كده. سعاد حسني هتفضل دايما أسطورة مصرية مشهورة، مثال للفنانة المثالية اللي طلعت من أسرة عادية وبقت من ألمع النجوم في مصر. رغم نهايتها الحزينة، ضحكتها وأفلامها وأغانيها وكل الرحلة اللي مرت بيها، سندريلا الشاشة قدمت الفن كما يجب، وكان فن صادق ومن القلب وبكل حب، ووصلته فعلا للملايين. في نهاية الفيديو ما تنسوش، انا حابب اعرف الكومنتس بتاعتكم ورأيكم ايه، تكتبوا لي في الكومنتس تحت. ودايما خلوا في اعتباركم انه تمن الشهرة ساعات بيكون بالتمن ده، وساعات ما بيكونش اصلا ليه تمن خالص. ما تنسوش تسيبوا لي في الكومنتس رأيكم ايه. اشوفكم الحلقة الجاية.